تخيل تكون ماشي في الغابة فتسمع صوت طفل صغير بيبكي. الطائر ده يستطيع تقريبا تقليد أي صوت، مثلا أصوات ليزر أو كاميرا وإنذار السيارات وحتى صوت طفل بيبكي. طائر الكثارة هو أحد أفضل الطيور المغردة في العالم. ما يميزه هو قدرته على تقليد الأصوات الطبيعية والصناعية. بيعيش في استراليا. الطائر ده حير العلماء بما لديه من حاسة وقدرة قوية جدا على حفظ العديد من الأصوات والتغريد بيها. سبحان الله، بيقدر يحاكي مجموعة من الأصوات اللي بيلتقطها من الطيور حوله لإنتاج أغنيته الفريدة الخاصة بيه. فممكن تحتوي أغنيته المعقدة على ما يصل ل20 صوت مختلف ما بين طيور وأصوات طبيعية وأصوات ألعاب إلكترونية إلى أصوات المناشير المستخدمة في قطع أشجار الغابات.